أنا بدايتي كانت لحد ما إجيت عشت بفلسطين. وجدت الحياة بفلسطين تختلف جداً عن الحياة اللي كنت عايشها. حياة طبيعة، خضار، جو، ناس، حياة كثير حلوة. اكتشفت إنه هاي الحياة اللي أنا بدي إياها، بدور عليها. في كمان حكم إنه أنا زوجي مدرس، فكان عنده وقت كافي إنه أنا وياه مع بعض، مش أنا لحالي ولا هو لحاله، نعيش مع بعض ونزرع ونكون حياة اقتصادية حلوة كمان، بحكم إنه في أرض. احنا ورثنا عن عمي الله يرحمه كمان أرض، بس الأرض اللي أخذناها كانت عبارة عن بور يعني، ولا فيها أي نوع من الزراعة. بالأول كانت عبارة عن إني أسد حاجتي، أنا ألاقي حوض بقدونس، حوض نعناع، حوض سبانخ. بالأخير شوي شوي صار عندي كمية إنتاج زيادة عن احتياجاتي، صرت أهديها هدية لصاحباتي، لجاراتي. بدي أروح عند جارة أخذ لي رطل ليمون معاي هدية بدل علبة شوكولاتة. وجدت هاي فكرة يعني لقت إحسان عند الناس، استحسان يعني. فصرت واحدة لواحدة تحكي لي ممكن أدوك زعتراتك، ممكن تبيعيني ورق دوالي، ممكن تبيعيني رطل فول، رطل سبانخ. فحكيت ليش لا، ليش لا، أنا تعبي بالأخير يعني، وبسد حاجة من الدخل المعيشي اليومي. فالحمد لله بلشت أزرع بشكل مكثف، أزواج زراعة، ورق دوالي، زيتون، زيت، عسل، لوز، جوز. نشترك بمعارض برام الله، بالبيرة، بجنين، ببيت لحم. باخذ جزء من هذا المنتوج برضه بسوقه. يعني الحمد لله لقيت إنه بسد حاجة من احتياجات البيت. بدي أحكي لكم نبذة مختصرة عن كيف إحنا أسسنا جمعيتنا، أو أنا كيف انضمينا للجمعية. كان جوزي عنده خليتين 3 خلايا، أصحابه كل واحد عنده 3-4 خلايا، كانوا كلياتهم بيشتغلوا بالنحل وكل واحد بشكل شخصي. فهم طرحوا علينا فكرة تأسيس جمعية تعاونية. الحمد لله لقينا مساعدات كبيرة من الزراعة، من الإغاثة الزراعية، ساعدونا بالترخيص، ساعدونا إنهم شبكوا بالمؤسسات المجتمع المحلي اللي حوالينا، من ضمنهم مؤسسة أريج للأبحاث التطبيقية، عرفونا عليها، عرفونا على مؤسسات كثير. فمن هنا صرنا عبارة عن جسم منظم تحت مظلة، نقدر نتوجه لأي مؤسسة، لأي وزارة بتساعدنا. مؤسسة أريج كثير ساعدتنا، قدمت لنا مساعدات في النحل، زودتنا بمعدات، زودتنا بمعصرة، فرازة للعسل، زودتنا بمقشط، زودتنا بخبرات، عملت لنا ورشات عمل، دورات، شبكت لنا مع جمعيات. أنا يعني إلي 20 سنة بهالبلاد، عمري ما زرت مناطق لماتنا. تعرفنا على مؤسسة أريج، هي شبكت لنا، رحنا على صيدا في الشمال، رحنا على العوجة، جمعية العوجة في ريحة، على جنين، على طول كرم. فصار عندنا علاقات وشبكة معلومات وشبكة اتصالات كبيرة بمساعدة أريج، اللي بعد ما صرنا جسم منظم تحت مظلة الجمعية بتير الزراعية، هذا هو اللي ساعدنا الحمد لله. والله أنا طموحي في المستقبل إن شاء الله، يعني بإرادة ربنا، الله يعطينا الصحة وطولة العمر، إنه نوسع عمل النحل، لأني أنا يعني جمعيتنا أساس النحل، والزراعة أشياء يعني ثانوية بتيجي. إن شاء الله يزيد عدد الخلايا، إحنا بلشنا بعدد قليل، هلا الحمد لله كبر، نتمنى في المستقبل إنه يزيد ويتضاعف كمان وكمان. بالنسبة لسيدات فلسطين، أنا بنصحهم إنهم ينضموا لجمعيات تعاونية، لأنه الجمعية التعاونية بتحمي جسم، بيحمي المرأة، مظلة. إحنا صار أي مشكلة عنا، صار أي خلل، أي شغلة، المؤسسة الجمعية بتحمينا، خاصة التعاونيات. كثير إحنا منلاقي تعاون، دعم من الوزارات، من المؤسسات، لأنه عبارة إحنا عن جسم منظم مرخص، فهذا الإشي بيحمينا. بتمنى من النساء الفلسطينيات إنهم يكونوا لو على مستوى بسيط منتجات، مش مستهلكات، تفكر بأي طريقة معينة إنه أنا بقدر أزرع حوض بقدونس، أقدر يعني مش لأنه البقدونس ضمة البقدونس بشكل بقدر أجيبها بشكلين، لأنه أول إشي خالية من المواد الكيماوية، بتعطي ابنك أو عائلتك بغذاء صحي خالي من المنتجات الكيماوية، عارف المية اللي أنت بتروي منها هاي المنتوج